Hello hello زينة تاعي، ان شاء الله تكونوا bien ويلقاكم هذا الفيديو بافضل الاحوال يا رب، انتوما وكامل la famille تاعكم وحباباتكم. حبيت نشارك معاكم نهار بزاف مميز لينا ولدارنا، فحبيت نشاركه معاكم، وكما عودتكم دايما نشارك معاكم الحاجة المليحه واللي ماشي مليحة، بيقول ما نخبي عليكم حتى حاجة. وقبل ما نبدا في الفيديو نتمنى منكم تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتتابعوني على الانستغرام، راح نخلي لكم الرابط تاعو في صندوق الوصف. واللي جدد في القناة نقول لكم مرحبا بكم، الدار داركم والقناة قناتكم، نورتونا. بعد تعب وسهر الليالي وارهاق وقد ما نوصف لكم ما راحش تتخيلوا الحالة. اختي حبيبتي تعبت ونجحت الحمد لله، تخرجت من المدرسة العليا للأساتذة تخصص لغة إنجليزية، الحمد لله يا ربي فرحتنا. فحبيت نشارك معكم نهار التخرج، وطبعا قبل التخرج راح نشارك معكم التحضيرات اللي بدينا بها، واللي هي les boîtes تاع ال gâteau وال gâteau. Bon، ال gâteau commandيناه من عند اللي commandيت عندها غاطو تاع خطوبتي، parce que gâteau ما شاء الله لا يعلى عليه. راح نخليكم تان الرابط تاعها في صندوق الوصف. ال boîtes شرينا simples عاديين، parce que علاه هذه الحفلة كانت privée، يعني خلصنا عليها parce que هما ما همش راح يديروا حفل تخرج كما على بالكم. فاحنا خلصنا مسرح مع صحاباتها وحباباتها كامل، خلصوا، داروا cotisation وخلصوا. و les gâteaux هذو كل عائلة تجيب الجاتو تاع فاميلتها، يعني فهمتوني. Bon، هنايا وجدنا هذو les gâteaux، وجدنا ال boîtes تاعهم، بدينا نحطو فيهم. وهنا طبعا كانت تعاون فيا صاحبتها، يعطيها الخير، ربي يشفيها ان شاء الله، دعوا لها، دايرة عملية على الركبة تاعها. وهذا هو الجاتو كما راكم تشوفوا، البقلاوه تهبل وتشهي ما شاء الله، ما عندنا ما نقول فيها. Chocolat prestige خدمناها في الدار كما العادة، كما عودناكم، chocolat prestige دائما نخدموها، وكون كفاني الوقت الجاتو ثاني نخدمو وحدي. وهذه هي كانت النتيجة تاعو. بعدها غدوه صباح صبحنا le train باش نروحوا للمكان اللي دايرين فيه المسرح. Bon، هذه كانت البداية تاع المسرح. طبعا نبداوها بآيات من القرآن الكريم. كانت هذه الطالبة الله يبارك هي اللي كانت تلقي الآيات. بعدها كانت تحية، كما نقولوا قلت لكم تحية العلم، مازالني في الابتدائي، كانت النشيد الوطني. طبعا كامل وقفنا احتراما للنشيد. بعدها كانت هذه طالبة تقدم special graduation ceremony. Today, we gather to celebrate the hard work and achievement of our graduates as they reach this important milestone. خليت لكم التقديم باش تشوفوه. بعدها كان الدخول تاعهم كيما هاك من الخلف للطالبات، كامل ربي يوفقهم، يعطيهم ما يتمنوا. كانوا دايرين واحد النظام ما شاء الله، الله يبارك. بعد ما كملوا هذا التقديم direct كانوا بداو القسم. طبعا كما راكم تشوفوا الدخول تاعهم هذا هو، بداو بالقسم اللي باش يكونوا صافين قدام ربي وعباده من بداية المشوار المهني تاعهم. بعدها داروا عرض خفيف ما شاء الله، خرج تنظيم رائع، قد ما نهدر عليه ما شاء الله ما عندي ما نقول. وطبعا اللباس تاعو كان هايل. وهنا كنت درت flou على الاخت تاعي وعلى كامل البنات احتراما ليهم، باش ما نحرجهم ما يحرجوني. الحفل كامل على كل حال فات ما شاء الله. بعد ما داروا هذا القسم كما راكم تشوفوا، بعدها direct بداو بالتخرج. واول طالبه كانت اختي كما راكم تشوفوا، طلعت الوالدة الكريمة هي الاولى وطبعا لبست لها المئزر تاعها كانها تسلمها المشعل، لانه امي كانت déjà كملت التقاعد تاعها ب 34 سنة في المشوار المهني. بعدها صحاباتها وحنايا كامل درنا des photos معاها، وكانت حفلة رائعة بالنسبة لي، عجبتني بزاف. داروا l'ambiance، داروا كلش. وهنايا كانت اخر حاجة واخر مقتطفات اللي حبيت نشاركها معكم. ان شاء الله يا ربي يعجبكم la vidéo. اذا عجبكم la vidéo ما تنسوش تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتتابعوني على الانستغرام، و bye bye.